السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا لهذا اليوم تحويل النقال إلى لابتوب. نشوف الطريقة. نجي على جوجل، ننطي بحث، نكتب له تحميل XP mode، ننطي بحث. نجي على ثاني اختيار ننقر عليه. طلعت لنا هاي الصفحة، ننطي تحميل. ننتظر شوية. بما انه هذا الجهاز نعطيه موافق. أنا عندي هذا البرنامج موجود، ننطي استبدال ملف. انتظر خليه يكمل التنزيل. اكتمل التنزيل، انقر عليه، نعطيه تثبيت. نعطيه فتح. عفوا، سروا على البرنامج، هذا البرنامج. تحول جهازك النقال الى لابتوب. عندك هاي my computer، انقر عليها. عندك هنا هذا ذاكرة الهاتف، عندك هذا ال RAM. هسه تحول الجهاز الى لابتوب. هذا عندك ملفاتك الشخصية كلها هنا راح تظهر عندك. ترجع عندك هنا هاي start، هاي كل البرامج. هاي عندك البرامج الموجودة بجهازك اللي منزلها انت. اي شي تريد منها تطلعه براحتك. بعد عندك الموسيقى، عندك الهاتف، عندك البرامج اللي منزلها موجودة، عندك الفيديو. هاي برامجك بعد كلها، الاسماء ما اسماء، الموسيقى كلها تحولت هنا. هسه جهازك تحول عن عبارة عن لابتوب.